ابو جزل باء الساتر الاول. وراس الحرب ويا الكاميرا تجول. على خط التماس الغيرة للزرقة، تبادل نار حيل الدنيا محترقة، وبيد من الحشد في كيسي مفرعة، العقل والروس ذاك الجانب مدنقة. ابو الكاميرا كيف حيل عليه سووا نهار الليل، لبس داعش حوافر خيل، روحه بروحه محتارة يا بعد الحيل. يصور zoom، يصور zoom، لا ما رجفت ذراعه، يصور zoom يا بعد الحيل. هنا آخر انباء الساتر الساتر، حشد والجيش اخوي الباسل الصابر، نصر الخير وجهه يقول بالصورة، وما يلزم جروح القاع محظورة، وعلى طار التعب يتعب وما يرتاح، وعلى وجهه ابتسامة يقول مقدورة. حبيبي يا قناتي يقول طالع أحلى من مسؤول، قلت عد الله ما مجهول، عراقك يعرف أصحابه. شردت شلون، شردت شلون، ما خليك شيل البت الجبارة. شردت شلون، شردت شلون. احنا اهلكم لا تخافون، هذا السلاح خلي وزن، هاك السلاح لازمه. وان شاء الله عملياتنا الاعلامية وتغطياتنا الاعلامية للعمليات العسكرية مستمرة. التوزيع الشبكي علي عواد الذبحاوي. لا، ان شاء الله فريق الاعلام الحربي دائما.